جالكسي اس 9 والاس 9 بلس جوالات جديدة من شركة سامسونج، وفي قرار صعب لازم تتخذه. اشتري هذه الجوالات، ارقي لها، افكر فيها ولا ما افكر؟ الجواب كله في هذا الفيديو باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف والجالكسي اس 9 اس 9 بلس. الترقية من الاس 8 والاس 8 بلس يمكن القرار فيها نوعا ما يكون صعب، ولكن القرار اسهل لما نتكلم على جوالات اخرى، وهذا الشيء اللي يوضحه بالفيديو هذا باذن واحد احد. مساله انك تشتري جوال استثمار جدا كبير، هذا المبلغ اللي انت بتستثمر فيه لازم ينحط بطريقه صح، ولازم يكون في قيمه مضافه كبيره. هذا الشيء اللي بركز فيه في هذا الفيديو، بخليكم تتخذوا القرار بطريقه سهله، وايضا تعرفوا ايش الاشياء القيمه المضافه اللي اقدر احصل عليها إذا اشتريت الجوال اللي في بالي. صوت ستيريو، وأيضا إمكانيات إضافية في الكاميرا مع تغيير مكان البصمة. من أهم التغييرات في الاس 9 والاس 9 بلس الشاشة اللي هي الانفينيتي ديسبلاي، تعطيك إمكانية الرؤية بشكل كامل على وجه الجوال، يعني أكثر وجه الجوال بنسبة عالية يكون شاشة. هذا الشيء بيفرق معك بشكل كبير في جوالك. فأنت شوف جوالك الحالي، إذا عندك هذه الميزة ممتاز، إذا ما عندك هذه الميزة إذا أنت بالفعل قاعد يفوتك شيء كثير. بتتعود على المحتوى بشكل كامل لما تشوفه بالانفينيتي ديسبلاي أو بالشاشة الكاملة هذه، والشاشة هذه دائما تعطيك ألوان أغنى، وأيضا إمكانية الصوت الستيريو الجديدة مع الاس 9 حتخليك لما أنت تتفرج على المحتوى الصوت قاعد يجيك من الجهتين. وهذه اللقطة تخرج، قاعد تشوف وجهي، فلا يبغى لك الصوت يكون رايق قاعد يجي بالجهتين. هنا الشيء الكويس، ميزة الاتموس هي قيمة إضافية. إذا أنت تشوف مسلسلات، أفلام، أشياء كثير على الجوال، إذا نعم الاتموس حيفرق معاك. إذا تشوف فيديوهات يوتيوب بدون استخدام السماعات على طول من الجوال، نعم بيفرق معاك. فهنا نقطة للتغيير. خلي عندك الحين نقطة ونكمل باقي الفيديو. السطوع هنا أيضا يفرق معاك من الاس 8، وكمان يفرق بشكل جذري عن الاس 7 والاس 6. السطوع لما تيجي أنت تشغله تلاحظ أنه كل ما زدت في المدى كل ما أعطاك سطوع أكثر. هنا بيفرق معانا بشكل عادي، ولكن تحت الشمس بيكون الوضع أهم. فإذا أنت أيضا تحت الشمس تحتاج سطوع عالي، فعرف الاس 9 والنوت 8 بأنه سطوعهم عالي في الشاشة، فهنا أيضا سجل عندك نقطة إذا هذا الموضوع يهمك. الكاميرا بتفرق معاك إذا أحد هذه الميزتين مهمة لك. أول شيء التصوير البطيء، مو كل الناس هتفرق معاه مسألة التصوير البطيء، ولكن اللقطات اللي تقدر تنتجها من التصوير البطيء جدا رايقة. أبسط لكم التصوير البطيء بأنه 0.2 ثانية اللي هي جزء جدا بسيط يتحول إلى 6 ثواني. فتوليعة الكبريت، انفجار البانون، تطفية الشموع، تطلع لقطة جدا رايقة. هذا الشيء إذا يهمك حط عندك نقطة. ولكن الشيء اللي أهم وأقرب لكثير من الناس مسألة الأبيتشر، التصوير وإمكانيته أفضل في الإضاءة الخافتة. الكاميرا اللي موجودة عندكم هنا في الاس 9 والاس 9 بلس تتغير الفتحة حقت العدسة حقتها. تغير الفتحة هذه يخلي إضاءة أكثر يستوعبها نفس الكاميرا أو تستوعبها نفس الكاميرا. فهنا يصير عندك الخيار، إذا أنت قاعد تصور في أماكن إضاءتها أقل، يعني مثلا تصور بالليل صور كثيرة، حتلاقي أن الإضاءة تصير أقرب وأجمل لك في مسألة تشبع الألوان، فتطلع الصور حلوة. فهذه الميزة إذا أيضا مهمة لك حط عندك نقطة. فهنا نقدر نقول هذه من ناحية الكاميرا. عن الأشياء الأخرى اللي موجودة، لأنه الكاميرا وصلت إلى نضوج جدا جميل. حتى لو تكلمنا على الكاميرا الأمامية، في عندك أنماط كثيرة، والأنماط هذه تقدر تعدل وتضيف وتسوي عليها، وهذا شيء كويس. ولكن الفكرة أنت وش احتياجاتك في الكاميرا. هالميزتين اللي ذكرناهم هم في الاس 9 والاس 9 بلس. أنت حدد نقطة ولا نقطتين، ولا الموضوع ما يهمك، وننتقل كمان ونجمع نقاط عشان نشوف اختار ولا ما اختار، ارقي ولا ما ارقي. من ناحيه الالوان فعندك اللون الاسود للاس 9 والاس 9 بلس، وبعدين عندك الرمادي التيتانيوم، برضو بعدها عندك اللون اللي هو الموف، هذا اللي هو اللون سيجنتشر المميز لهذه السنه مع الاس 9 والاس 9 بلس. واذا ما عجبتك هذه الالوان في عندك الاغطيه المتنوعه الكثيره اللي نزلت مع الاس 9 والاس 9 بلس. المنصه هذه كلها هي سويتش انك انت بنفسك تعدل وتضبط على جوالك بالشكل اللي انت تبغاه، بالكفر اللي انت تبيه. وايضا حتى لو ما تبغى بس جوالاتك تعدل عليها بكفرات، يمديك تعدل على اجهزتك، الايربودز، تعدل على الكونسولز، اي شيء تبغاه يمديك تطبع عليه. اشوى اني طلعت من المحل بدون ما ينطبع علي قبل ما اخلص. النقطه هذه لا تعطيها الا اذا بالفعل تفرق معك مساله البصمه موجوده في الاجهزه من الجهه اللي ورا، سواء على الاس 9 ولا الاس 9 بلس. الجهه اللي ورا تقدر تتحكم في البصمه وتفتح الجوال براحتك. اذا مو عجبتك البصمه او ما تكفيك البصمه،
طالع في الجوال على طول ثنائيا هو بيفك امورك تمام. ففكره البصمه اول تعودنا عليها في الجهه الاماميه، الجهه اللي خلفيه صارت افضل وعمليه اكثر. ليش؟ لانه الجهه الاماميه صارت مستغله من الشاشه بشكل اكبر. حط عندك نقطه اذا انت تفرق معك البصمه، وخلنا نكمل. نقطة جدا مهمة سجلها عندك إذا يهمك مسألة الشرايح وتعددها وأيضا السعة التخزينيه. فلو تكلمنا على الشرايح هم اثنين، ولكن السعة التخزينية عندك المايكرو اس دي إلى 400 جيجا بايت أو 64 128 و256 جيجا بايت لخيارات نفس الجهاز. الحين نرجع لمسألة الشرايح. الشرايح موجودة عندك ممتاز، هذا الكفر الكاستم اللي ضبطوا لنا يعطيكم العافيه. فالشرايح اللي موجوده عندك هنا شريحتين، واحده حتكون 4G والثانيه حتكون عندك 2G. الشرايح هذه حتشتغل على مبدا السيماي اكتف، فواحده تعطيك نت واتصالات وكل حاجه كامله، والثانيه اتصالاتك تستقبلها معاها بشكل جدا كويس. فالميزه هذه سجلها عندك اذا انت تهمك مساله الشرايح والسعه التخزينيه. ملفاتك قاعده تمتلي عندك او جوالك الحالي قاعد يمتلي عندك وما انت قادر تضبط حلول كفايه، يمكن سعه تخزينيه اكبر هو حل مناسب لك. سجلت النقاط؟ حنرجع ترى ترتيب النقاط وكم نقطه انت تبغى، بس خلينا لاخر مساله الحين نتكلم عليها. اخر نقطه المنظومه المتكامله، لما نتكلم على اشياء اكثر تستفيد منها مو بس الجوال. خلنا نوريكم كيف. يعني يكون عندك اكسسوارات واشياء حتستفيد منها، مو كفرات وبس، لا، نتكلم على نظاره VR، نظاره تحط جوالك فيها تلاقي انك تعيش في عالم مختلف. قاعده الدكس سواء الجزء الاول او النوع الاول او الجزء الثاني النوع الثاني، اللي برضو جوالك تحوله لا شبه كمبيوتر مكتبي. الساعات الرياضيه، الكاميرات 360، برضو عندكم السماعات الرياضيه، هذه كلها منظومه متكامله. يمكن هذه تكون نقطه مناسبه لك لانه انت حتستفيد من العالم هذا المتكامل وجوالك يخدمك سنه وسنتين وثلاثه. ليش؟ لانه الاس 9 مع المزايا الكامله حيعطيك امكانيات عالم اكبر من فقط جوال قاعد تستانس فيه وتشوف المحتوى. هذه النقطه مهمه فقط لبعض الناس. الحين نجي للنتيجه النهائيه وتجميع النقاط، هذا وش نستفيد منه وكيف اعرف اذا رقي ولا لا. النقاط اللي انتم جمعتوها خلال هذا الفيديو، اذا عندكم 4 نقاط وفوق اعرفوا انه قابليه ترقيه الجهاز ممتازه وخيار جيد جدا بالنسبه لكم. اما لو ما طلعت عندكم النقاط الكافيه يمكن مو شيء كويس ابدا انك تشتري جهاز جديد. فاعرف ان استثمارك في جوال زي ذا لازم تحافظ عليه. تكلمنا كثير عن مساله غلاف وراء وغلاف لحمايه الشاشه. ايضا نتكلم على الضمان من الاضرار، انه في اشياء كثيره يمكن تصير على جوالك، انه يطيح، انه يصير في مشاكل اشوي مسكته، انه يصير في مثلا كسر في الشاشه، انه تضمن الجوال الى 3 سنوات مع الوكيل اللي انت تبغى تشتري منه. في اكسيوم هنا عندهم اشياء كثيره قاعدين يعرضوها خلال تشوف الشاشات. فانت يبغى لك تعرف ان استثمارك حطيته بشكل صحيح مع الجهاز الصحيح. إذا لقيت النقاط كافية بالنسبة لك لاتخاذ القرار، الحمد لله على بركة الله والله يبارك لك يا رب العالمين. نتكلم على مبلغ حلو بتحطه وأيضا مزايا أنت بتستفيد منها، لأن المنظومة مو بس جوال، منظومة متكاملة وأشياء جدا كثيرة بتستفيد منها. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.